كلية الهندسة بالعراق، كل الكليات بالعراق الطالب يدخل يدرس، ينتعل سلفة بالدراسة، ويتخرج يشوف انه اغلب اللي درسه نوعا ما ولازم يفرمت ويدخل بسيستم جديد. وهذا الشيء طبيعي، حتى برا طبيعي. لكن الفكرة انه اكو ناس واني منهم هو من يدخل اول شيء هو القسم اللي يدخل له ما يعرف شنو هو. دخل للقسم لانه اعلى شيء باقل شيء هو حصله. يعني شنو؟ يعني هو معدله راد معدله يوديه شيء اعلى من الهندسة، ما قدر يوديه اعلى فجابه للهندسة. فايش قام يفكر؟ قام يقول لك انه انا اريد انتصر لنفسي. فايش راح سوى؟ راح اخذ اعلى شيء بالهندسة. وطبعا هو بالنسبة له ماكو فرق، لان هو ما يعرف هاي الاقسام شنو كهرباء، شنو مدني، شنو ميكانيك. يعني شنو الفرق بين الميكانيك مثلا يعرف يفتح المحرك، والكهرباء يعرف يسوي نقطة الكهرباء. مو مشكلة، انا اروح مدني. يابا شنو المدني؟ والله هنا راح يسكت، راح يقول لك المدني غير، يعني يشتغل بالمدينة، يعني المدني يشتغل بالمدن والعسكري يشتغل بالجيش. اوكي، فهنا راح نسكت، لان هذا الجواب راح يبين لك مشكلة كبيرة اكو بالطلاب عندنا، واخوك من عندهم، انه بالسادس احنا كل شي ماكو بيضة. شلون يقول لك بعد الحيمي كل شي ماكو. فمن يعبر السادس مثل اللي ما عنده اي شي، وفجأة اعطيته $1,000,000 وهديته بلاس فيغاس ماكو. فراح خلاهن قال لك ذني ايش قد يجيب لي هاي مثلا 92. في وقت كانت 92 تجيب هندسة. هسه الهندسة طاحت في النوم. قال لك انا هذا 92 اريد بيها قبول. فها والله قعدوا يقلبوا له. طيب لا ما تفيد. اسنان لا ما تفيد. صيدله ها لا. موصل قال لك لا والله ما اريد بالموصل، ماما ما تخليني اروح. فاخر شيء اجت الهندسه. هنا اكو مشكله. طالب من اجت هندسه هو ما يعرف هالشنو. المفروض يعني انا اشوف يعني بنظري انه اهم سبب يخليك تعوف شغله وما تقاتل بيها انه انت ما تحبها. زين عفوا. فافضل انه بهيجي شغلات، وهي شغله ترى هاي تريد واهس بهيجي شغله حتى تاكد انه اللي يدخل بيها يدخل يفيد نفسه ويفيد المجتمع ويبقى مقاوم بيها. لازم تتاكد انه يحبها. فحتى تعرف انه يحبها لو لا، لازم تحاكي عنها، لازم تعرفه بيها قبل لا يدخل بيها. اوكي، احنا ما عندنا زواج صالونات والله الحب بعد الزواج وهاي السوالف، لا، لازم تعرفه بيها قبل لا يدخل بيها. لازم الطالب مثلا يدخل للجامعة قبل لا يقدم عليها، مو يدخل يدرس وانما يسوون وياه مقابلة، يسوون لهم سيمينار مثلا في يوم من ايام الجامعة اللي بيها اوف مثلا، يسوون سيمينار للطلبة المهتمين انه يدخلون لهذا القسم مال الهندسة، انه يعرفوه انت ايش راح تدرس، ايش راح تستفاد، وين راح تشتغل. مو وين يعني انت وين راح تتعين، قصدي شنو نوع شغلك وبشنو يدخل شغلك. هاي الفكرة. انت لازم تروح تعرف انت ايش راح تطلع منها. مو احنا نروح كنا اغلبنا يعني طاب مدرسة بحيث ورا ما يخلص امتحان الفاينل هو يزوع المادة. وهم زين زوع المادة، لان هو من طلع من الشغل شاف هو اصلا انه هاي المادة اغلبها يعني قل ما يحتاج يستعملها، لانه الحجي ما يحتاج فحوصات، واذا عاندت الحجي ما يعطيك راتبك، واذا الحجي ما عجبته احتمال ما يعطيك راتبك. يعني همات اذا الحجي مثلا شافك ما عندك واحد يطالب براتبك احتمال ما يعطيك راتبك. ف ايه يعني احتمال عادي الحجي 4 أشهر ما يعطيك راتبك. فاذا انت ما تحب الشغله و4 أشهر ما تاخذ راتبك راح تكفر بالشغله. فسلمني. لا لازم تحب الشغله، لازم تحب الشغله. الشكل مطلوب، الظهر مطلوب، كل مكان بين الناس اللي تنجح وتفشل.
أنا جاي أقول هذا لأن يعني نحاول مثل ما يقول نحقن الدماء. فإذا هو راح تشوف هذا الشخص إنه يعني إمكانية فشله توصل 90%، فأنا ليش أدخله بهذا المكان؟ يعني أنا هسه لو بيدي أخلي يصير مقابلات للي يقدمون على هاي الكلية، أقابله. يعني أنا أسوي مثلا كوميتي، لجنة من 3 مثلا من الأساتذة المتفرغين، إنه أقابل الطالب، يدخل الطالب أسأله ليش تريد هذا المجال وهكذا، وأحاكي ألمح له إذا أشوفه إنه هو ما يصلح، طريقة تفكيره، سطحية تفكيره، ممكن شكله همات، لأن الشكل يعني الشكل ترى له دور، يعني اسأل مجرب يعني. فطبعا الحجي يتطلب إنه يكون المهندس يكون عنده لحية ثخينة، لأن اللحية هي كاريزما، وتدري أنت اللي يشتغل جواك لازم يحس بكبر الكاريزما مالتك حتى يحترمك. تمام؟ كاريزما لازم تكون فشي مرتب، يعني فشي عالي، يفضل 4x4، لأن عقلك مرتبط ويتناسب طرديا بعدد بساتم الكاريزما مالتك ونوعية يعني نوعية الكاريزما. يعني يفضل تكون تويوتا أو هيك شيء. للأسف هو هذا السوق اللي عندنا هسه. صح أكو ممكن يشتغل بموارد بسيطة وبشكل بسيط، لكن يعني صعب يصعد. يعني هو هي هم صايرة الموضوع صاير طبقات. إذا أنت ترضى إنه تبقى مثل ما يقول تهوس ويا الكبار وتاكل ويا الصغار، فأنت براحتك. عمرك ما الحجي ما راح يكبرك وياه لأن لحيتك مو ثخينة. اللحية تدري اللحية هي الكاريزما، وإذا ما عنده لحية ما يفتهم. يعني كنا ندري بهذا الشيء. حاول تعرف قبل لا تدخل بأي شيء. ما أقول لك حاول تحل كل شيء وتسوي له سيميوليشن براسك وتدخل، لا، بس لازم تكون عندك صورة. تمام؟ هاي الأمور هاي تحديد مصير 4 سنين من حياتك، ممكن بسبب قرار ساذج متسرع، ممكن هاي 4 سنين أنت تدخل منها وتطلع منها، وآخر شيء تمسحها وتعيد وتمسحها تنهيها من حياتك. يعني أنت كأنه ضيعت 4 سنين من حياتك، والله العالم وراها إيش قد راح تضيع على ما تكتشف إنه هاي 4 سنين هي كانت ضياع وقت. فإن شاء الله إنه جامعاتنا تبدي نوعا ما تغربل الناس اللي تدخل لها، ولو هي هسه صارت مسائي زائد موازي زائد صباحي، فالموضوع جاي يمشي بالمقلوبي. ما أعرف ليش، مع إنه المفروض الأعداد تقل، هسه الأعداد قامت تزيد أكثر. إن شاء الله الجاي يكون أفضل. وهو على مود من هذا الشيء، على مود، والله على مود، يعني حتى الإنسان يحس إنه حياته تمشي بقراره، مو بقرار، يعني تمشي بقراره، مو بقرار أهله أو قرار يعني ورقة هو أصلا يجوز مو هو الماليها. لازم الواحد هو يقرر، وحتى تقرر لازم تكون عندك أوليات، لازم يكون عندك فهم مبدئي للصورة، لأن هي حياتك.